السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحة؟ مرحبا بيا عندكم، مرحبا بكم عندي. من بعد ما درت لكم طرز point et croix ودرت لكم طرز الحساب، دابا غنبداو بطرز الزموري. والطرز الزموري ساهل، اسهل ما يكون، لانه كيجمع ما بين point et croix وما بين الحساب. يعني الا تعلمتي point et croix وتعلمتي الحساب راه غتعرفي الزموري. دابا غادا نبدا معكم الدروس الاولى، ودروس غنديرها لكم ساهله، لان حتى الانسان ما بغاش point et croix وما بغاش الحساب وما تعلمش ليهم، يشد على الاقل غير الطرز الزموري. واخا راه فيهم هما بجوج، ولكن اللي ما تعلمش ال point et croix وما تعلمش الحساب يسهل عليه الزموري بهاد الرشمات اللي غندير ليه، راه ساهلين بزاف. دابا غادا نبداو الدرس الاول. هاد الرشمه هادي راه اسهل ما يكون، لانها غير بحال كتخيطي في شي بياسه، يعني اي وحده تعرف لها. غنخليكم حتى نكمل السطر ونتم غادا راجعه، وديك الساعة نوريكم. نحاول نقرب الصورة. هذا الخط افقي، البلايص اللي هما عامرين من التحت خاويين، والبلايص اللي هما خاويين من التحت عامرين. دابا ملي كنتمو جايين راجعين، البلايص اللي كانوا عامرين من الفوق كنعمروهم من التحت، والبلايص اللي عامرين من خاويين من الفوق كنعمروهم خاويين من الفوق كنعمروهم، يعني بحال الحساب. حساب كنت كنقول لكم كنمشيو في الاول خاوي، وملي كنرجعوا الزواقه نبداو نعمرو فيها كيولي نفس اللي en face معاك، نفس اللي لتحت، بحال هكذا. شفتوا؟ نخليكم دابا ونكمل السطر تنسالي ونرجع لكم.